دخلت زي خدت نفس، مركت في لمحه بصر، مركت لا حس لا خبر، لا لوحت يديك تلويحه وداع، ولا سبت جنب الباب اثر. فشيت اسراب الحمام، وفشيت في الارض السلام، وكانك انت المنتظر، وكانك انت المنتهى، واول تصاريف الغدر، ونحن ادخرناك لليالي الحالكات، للزمان المر وساعات الخطر، اديت فرضك والنوافل والباغيات الصالحات، يا صالحة وانت على سفر. يا الله من هذا السفر، يا الله من هذا اللهيب، من وجهها الطلق الخصيب، من كفها دعاش المطر، من ضحكتها ورقة صباحات الحليب، من وشها المليان بطر، أنا خفتها تفتح شبابيك النحيب وتشرع لروح الفتر. وأنا شفتها في لحظة الحلم الغريب تتوالى في الخاطر صور، كانت حكايات كلها أضحت مواجع كلها، أتمنى ويجعل اكترار واحتجنا للحظة مجيل في ظلها، احتجنا نكتب لك قصيد ونغني بنحبك بحر، واشتقنا للحظة زماننا المترعة، زمن الأمان الطيبة والريد والدعة، القلب فاتح والخلايا بوابة كلها مشرعة، العاديات عدت عليه تعب الجسد وركضت خيولك مسرعة، وليه راكدة في ضيق اللحد والدنيا بهذه السعة، الغيم في متناول إيديك والقلب بور، والمطر زي ما تشتهي أرميني في أرضك بذور، لميني من وجع الغياب تلقيني في دمك حضور، واديني مفتاح السحاب نرسم مسارات الطيور، يا مترعة مفتوح إشارات المرور ما بين غيابك ومشرع الحلم الفسيح، ضاعت محطات الوصول من حيلة الخطوة الكسيح، غدرك تباريك المناحات وتعيش سنين العمر في قفص التباريح، والذكريات في كل ليل تفتح حنينك بيت بكا وتعصف رياح الفرقة بحلم المراجيح، غدرك تلاقي الدنيا في باب الخروج وتفتح حنين القلب للرحلين ضريح، غدرك تداري الحزن في القلب الذبيح، لا انت اخر الانبياء ولا انت في حلم المسيح، ويا صالحة وين ظلك في الطريق؟ وين خطوتك في الرملة؟ صريها في منديل علب ومديها بحق السنين والعشرة والدم والعرق، ايدك في ايدي سوا سوا من الصباح حتى الشفق، من الشفق حتى الزوال، والقمر إذا اتسق وكما اتفق نجلس عليه ظل المزاج، نتعاطى ضحكات الحبيبة ونحتسي كاسين من الحب الرحيم، ونقراها باسم الخلق، نقراها حرف حرف، نسكب صهيل الجرح في صمت الورق، ونلقاها في الريح العصف خذر السنين اليانعة وتحتحت صفق، ونلقاها في ظهر الخيول اللي بتفزع من صوت حوافرها في الصبق، وتهرح كلما اشتد الرهان وبانت ملامح اللفة في آخر النفق، نلقاها في جيط الضيوف والفرحة كل ما الباب طرق، نلقاها في خطة الراس والحلم في الهجعة وين طال الأرق، نلقاها في ظل الصباح الونسة ضحكات الصغار وطقطقة الأصابع طق طرق، نلقاها بآخر رمق وقفت عليه حد الكفاف ورمت السناسن في الطبق، فجت ظلامات السنين وقامت على ذات النسق، مدت إيديها عليه الحنين ورشت المشاغبين بالنبق، ويا صالح لميني على صراك واحفيني من هذا الرهق، وسلمي لي على المعاك السابقين الطيبين الصادقين، اتجمل العالم هناك طفلة وملامحها من رؤاك، موؤودة انت على التراب موؤودة كانت في حشاك، انا شفتها بتضم احزانك براك، وانا شفتها في البحث في هيئة ملاك، في جيدة باغات النجوم وفي ايدة اخصان الاراك، انا شفتها في ذلك اليوم العظيم في نشوة بتردد غناك بحسها الرطب الرخيم، فتحت عليك في الكتمة شباك النسيم، حضروها كل الأولياء الصالحين في الطور مع موسى الكليم، حضروها كل الأولياء الصالحين في الطور مع موسى الكليم، أنا شفتها في لحظة في نشوة بتردد غناك بحسها الرطب الرخيم، فتحت عليك في الكتمة شباك النسيم، وطلعت وسيمة كما الغمام في حضرة الموت الوسيم، حضروها كل الأولياء الصالحين في الطور مع موسى الكليم، مرقت بواطن الأرض من رحم الأديم وفتحت مصابيح الخلاص في عتمة الليل البهيم، وأنا شفتها عبرت معاك حبل الصراط المستقيم، ومركتي أجمل ما يكون إنسان على كف النعش، مرقا معاك بنات كتار وغابا وراكي بنات نعش، ركا عليه دم الغروب وفرا معاه وش الدغش، وردحا عليه حس الهبوب،
وانا حسيه بقالي انطرش غشني بهم ويترقاء الرهاب شنقني بي حبل العطش وعدتهن ما توعدن وعدتهن ضحكاتن اللبن الحليب والقمره مره مره بتشبهن ما شفتهن شافنهن ما بين طشاش السكه والشوف البسيط شبهتهن غسلني من خوفي الرخيص شبهتهن حزنا علي وحزنت اكثر منهن وبكينا كلنا من دواعي الخيبه والحظ التعيس سرقا صهيل الجرح من خلف الكواليس وكتبا تراجيدي الصراع الجب وامراه العزيز النسوه والدم والقميص مديت ايدك للحريق بقا اصابعينك شموع والقلب كان حند عريس وبكيتي والوشم انطرح وضحكنا والليد في الجرح لمعت دياجي الارض في ضوء الفوانيس ما تلبس ثياب العطش اتلفح النيل قرمصيص وادخليني على عجل يا صالحه من باب السلام مفتوحه ابواب الفراديس اتفضلي.